سي محفوظ راه يعالج في المستشفى، لكن ما تبدلش وبقى سي محفوظ درويش. والله يحب وين شنو ديفوندي هذه؟ خاطر مع رجالة ايش هذه؟ اي خاطر راك مع الرجالة. درك رايح نفسر لكم كيف توقع الامراض البو ادم في تاخر الزمان هذا. يقول بو سقراط والحكيم سي علي بن سينا الامراض الكل توقع هنا، القرجومه بالفصحى البلقم بالفرنسيس الرانكس فرانكس. يجي محضر ذاك ال poison اللي l'estomac يسكنتيها، من بعد يدير حويطه كبيرة على ال gros intestin هذا، يدير له inflammation حريق. تخلطي مع الرجال قال لها هاي مليحة هذه. صح هذيك فهمناها في الحويطه. السلام عليكم، bonjour bonsoir. اليوم جينا في الموضوع هذايا، سي محفوظ يفهمنا في الموضوع تاع هذايا، هذا اللي راهو تاع اخر الزمان، الزكفريني. المرض تاع الزكفريني، schizophrène. هذا والله غير normalement sérieux موضوع، على كان واحد DZ youtubeur ولا غير لازم يداوي ولا يقراو. ما ديفلوبيتوش انا برك جيت هكذايا ندير فيديو، هذا ما كان شفت واحد les عباد واحد les vidéos alors جات في بالي جينا نقول لهم بلي c'est une maladie هذه. واش راهو صاير فيهم مرض هذايا، هذا ما كان c'est tout، pas trop long pas، هذا ما كان تقراو puisque راهم يدورو في sur le net و يخلطو يجوجلو هادية، يجوجلو هادية يلقاوها في الويكيبيديا. كاينه حاجة دوك هادي sérieux نقولها لكم، quand quelqu'un a un symptôme ou une maladie وكذا، شوف jamais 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 تروح عند في يوتيوب et tu essaies de trouver une maladie وكذا، parce que c'est pas comment dire ماشي تما كاع يغلط بزاف في les maladies، je sais pas comment l'expliquer mais disons زعما واحد عنده درسة توجعو ولا un abcès ولا كذا، من بعد يروح يقول abcès، يكتب abcès dentaire ولا comment l'écrit sur Google ولا recherche. شوف يبعتك عندك cancer، حتى تلقى روحك بلي عندك cancer بعيد الشر على المؤمنين والناس كاملين. هذه برك c'est une idée، même on trouve beaucoup de forums و débats هكذا يحكوا لك، يقول لك tu peux trouver tout sur Google ou sur des moteurs de recherche, mais question de تحوس على une maladie ولا كدايا، parce que يبعتك je sais pas بعيد الشر تجيك حبه صغيرة في رجلك تروح تجوجلها تلقى روحك ما على باليش tumeur. هادو ما n'y croyez pas trop هادي، mais quand même on vient parler rigoler دوكا شوية زعما هكذايا على واحد les schizophrénie، schizophrène تاع يوتيوب. و sérieux هادي sérieux، c'est une maladie والله، c'est une maladie والله. Qu'est-ce qu'on dit ici? C'est une maladie mentale se développant généralement au début de la vie adulte. Ça c'est sûr, هذيك راني نشوف فيها أنا تاني. Genre les caractéristiques تاع اللي نهضر عليهم درك هكذا، ils sont là. Partager, interprétation avec les autres. كاين واحد ال passage هايلين هنايا، البارانويا. البارانويا، les délires، هذوما كاع hallucinations. كيما حنايا hallucination، جاب لي ربي حنا نقولها تهلويس، تهلوس. يبداو هاوليك. روح تقرا يا تشوف بلي راك مريض، روح. هاوليك جوجل dépression، trouble anxieux. Psychiatrie، عفايس psychiatrie. كاين اللي ما على بالهمش، على بالك كاين اللي ما على بلي عندهم عفايس psychiatrie يداوي. على بالك دوكا يداوي ولا غير كلش، كاين دواء كلش، psychologue، psychiatre يداويك. وزيدو كاين شي عباد راهم خارج الوطن، على بالك عندك. باه نهضر عندنا بني مسوس، ماشي بني مسوس، وين جاي هذاك، رويسو، شراقة وبليدة. Puisque روح داوي، روح داوي يا بونادم. دوما عباد تاع double personnalité. Des malades، vous êtes des malades، والله vous êtes des malades. كي نقول لكم vous êtes des malades، comprenez ce qu'on vous dit. Au départ, ça manifeste personnellement par un sentiment d'étrangeté, une bizarrerie, un intérêt étrange, ésotérique, voire un sentiment de persécution sociale, petit, paranoïaque. On retrouve. هذه هي يا شي يا اللي راكم malades double personnalité هذيك تاع صباح تجيبو حكاية ولا عشية تجيبو حكاية واحدة أخرى. روحو داويو على روحكم. لا لا، روحو قراو، ديرو diagnostic لعمركم هكذايا كي تقراو. بالي شوفوا روحكم هكذا في المراية كي تقراو، تشوفوا روحكم، على بالي بلي تشوفوا روحكم les troubles اللي عندكم، وتبراو تداواو على بالكم، والله غير تداواو، تبراو بالعقل يداويوكم. العلوم راهي قال لك لحقت développe. هذه هي schizophrénie، المهابل، شي مهابل، هذه هي شي مهابل. هيا السلام عليكم، c'est bon، je voulais بوك passer un message certains يخرطوا على الناس هذوما mythomanes، من mythomane ولا دوكا باي c'est la même chose. On est arrivé aux schizophrènes هذوما تاع الهبال. روح داوي، راني جيتك بهاد la façon، ان شاء الله تعرف روحك. السلام عليكم.